وسهلا مختار، تفضل. شو اخبارك دكتور؟ محتاج ابره، علاج، شيء؟ رحم الله والديك. مختار، اشكرك. تفضل. اشكرك اشكرك. حبيبي الغالي مختار. شوف هنا عندك. السلام عليكم. لا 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 لا، مختارنا. شلونك بالك حبيبي؟ علينا مختارنا. شو اخبارك طارق؟ تفضل. شلون وضع الخضرة اليوم؟ ردي احمر احمر، عسل. أكيد. عسل يخبل، اكيد اكيد مختارنا. بعدين دزني وحدة للبيت. نورتنا مختارنا، تتدلل. حبيبي هيا هيا. دلال، شلونك دلال؟ هلا مختار. الله يساعدهم. شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ تسلم تسلم، اريدك تضبطني. ان شاء الله ان شاء الله. تمشي ليش؟ تفضل ابو ميسون. الله يساعدهم. حبيبي. شلونك تفضل. حبيبي؟ شلون لولبي يستاهل حلقك. بدويلك قلبي. حبيبي. انصاف، الله يساعدك. اهلا ابو ميسون، تفضل. شو أخبارك؟ شاي، قهوه، حامض، تفضل. بدويل قلبك. استلم. شلونك عمو؟ ايش فيك؟ امشي. مختارنا، دير بالك عليه مختارنا. دير بالك على فلك. انت هنا؟ تريح مختارنا. يلا شو نسوي؟ تريح مختارنا. يابا شباب، رايدكم شوي ونبدا امر عليكم. خير ان شاء الله. تعالوا يمي يابا، تعالوا. يلا. خير ان شاء الله. ريح جاي لكم هاليوم. تعال يابا، اعطيني اياها بالقصة، اعطيني يا ابويا. طيني طيني، تعالوا يابا، تعالوا اقعدوا. شلونك تعال يابا طارق، تعال. شلونك انصاف؟ شو اخبارك؟ مختار. ميسون، انت شلونك؟ حاضرين لنا شاي حامض. تدلل من عيوني. شلون صحة؟ الله بالخير. الله بالخير. الله بالخير شباب. هلا بالخير. الله بالخير. شو اخباركم؟ الحمد لله بخير. نسلم عليكم. وضعكم تمام؟ كلنا تمام. الحمد لله والشكر. شوفوا يابا، انا جايكم هاليوم وعندي لكم حكايتين ثلاثة، هي فد قصة نريد نسولفها على السريع، راح اقول لكم اياها. اني وهالبنيه يومية اقعد وافكر شنو اللي انطيكم اياه. انتو اهل منطقتي واخاف عليكم دائما، واحب انه تاخذون موعظة من كل شيء احنا تعلمناه من اجدادنا من قبل، من زمان حافظيهن. على راسي. انا اكتب لكم اياها كل يوم على مود اسولفها لكم. وهاي همينه ميسون بنتي بيناتكم، اختكم وبتكم، هي تستفاد وانتم هم تستفادون. تمام غرامة؟ اي والله مختار. ودلال. اسمع مني زين يابا حبيبي. دلالها مو خدنا بهالرقبه. اكيد ما ينخاف عليها، انتم حياك. اهل المنطقة. شاء الله. 601 منو مثلكم؟ لا. على راسي. كان يا كان في قديم الزمان، يقول لك فد يوم كان اكو ملك. هذا الملك حب ياخذ مرته ويروحون للصيد. قبل لا يطلعون ويروحون دز على الوزير مالته، قال له يابا تعال، اريد من عندك تروح على الفتاح فال تشوف لي النجوم والدنيا مصحيه باكر الدنيا، اريد اخذ الملكة وانزل وياها حتى نصيد وتشوف الصيد شلون يصير. قال له ها هي مولاي، راح نروح. وراح ورجع له ثاني يوم، قال له مولاي الجو كله صحو وكله تمام واحنا جاهزين ننزل ونروح للصيد. ما اطولها عليكم سالفة، قام حطوا غريضاتهم وجروا لك هالحصن وبالعرباين مالتهم وطلعوا للصيد. وصلوا للغابة وانقلب عليهم الجو، انقلب كله غيم أسود، مطر، طين، الدنيا انقلبت. الأميرة وقعت، انقلبت من فوق العربانة، الدنيا كلها احترقت. تشوفون هالعالم، الناس تصيح الأميرة وقعت والأمير وقع، الملكة وقعت والملك وقع. المهم الملك قرر يعاقب هذا الوزير لأنه كذب عليه. أنت لا رحت شفت لفتح الفال ولا شفت أي شيء. قال له خلينا نرجع هسه بسرعة للمملكة من جديد. هم وماشيين بأطراف الغابة يشوفون فتكوخ وده يطلع من عنده دخان. قال له امشي وصلنا لهذاك الكوخ. راحوا اليم الكوخ، لقوا رجال هناك قاعد كبير، هو ومكرم السامع لزمال مالته الحمار. قال له عمي الحطابة شو انت اليوم هنا أنا ما طالعت المحطب ليش؟ قال له يا مولاي يعني شلون اطلع اجيب الحطب؟ اليوم الجو مو زين. قال له انت شلون عرفت اليوم الجو مو زين؟ قال له اني هذا الحمار مالتي اعرف من خلال الجو، اذا اذنه كانت واقفة يعني الجو بيومها راح يكون مطر وعاصف وتعبان كلش، اذا كانت اذانه نايمة يعني الجو كلش زين واقدر اروح واجيب اللي اريده وارجع وكل شيء ماكو. فاني عرفت لان هو من الصبح اذانه واقفة. هنا الملك قرر انه يعزل الوزير وينطي مكافأة للحطاب ويعين الحمار وزير. ومن هذاك الوقت صارت الحكومة تحكمها الحمير. فهمتوني؟ فهمتوا العبرة من السالفة هذه؟ تمام؟ تمام. هذه هي السالفة. عشت ايدك. اتعلموا وافتهموا من كل شيء، شوفوا احنا وين. يلا يابا كل واحد يقوم الشغلة اذا ممكن. يا الله. عشت ايدك مختارنا. نورتنا مختار، نورتنا. حبيبي حبيبي. هلو هلو. يلا يابا. هلو مختارنا، هلو مختارنا. هاي شمال يعني ماكو شمال وماكو جنوب. هاي 601. هاي ما كانت نفس وين بيت مالتنا؟ ما I don't understand this right here. What the هاي مو نفس هاي الصورة ابوي شافني. شنو هاي؟ What's going on here? This is so weird. هذا يبين عنده هواية معلومات. Okay okay. لك هلا هلا هلا، شلونك عيوني؟ Hi، شلونك؟ شلون صحتك؟ Hey. شو اخبارك؟ I have a question. If you just one second. عندي بس سؤال. تفضل. احلى لبلبي، احلى لبلبي. هاي شنو؟ تفضل. لبلبي لبلبي. لبلب شو؟ لبلبي. لا لبلبي. شنو لبلبي؟ لا على بختك. لك لبلبي؟ هاي من عمك، هاي كلش طيب. طيب. شو تريد؟ بطنوش ليمون؟ شو تريد؟ بطنز بطنز. انا ما لا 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 ما اريد. Okay اريد كاتشب. خشب؟ من اجيب لك خشب انا؟ كاتشب كاتشب احمر، هذا احمر كاتشب. ما عندي خشب. It's red. ها؟ شو تريد؟ كاتشب. كاتشب؟ كاتشب. دقيقة خل اسال عمو، عندك شيء؟ ما خشب معك، خشب معك. كرشب؟ لا صدق ما سامع شنو؟ اسال احتمال هذا دواء، اسال الطبيب. انا حسيته هيك، انا حسيت. حسون؟ انا عمان. يريد كشب معي، خشب كشب شنو؟ نعمان كشب شنو؟ ما سامع بيه شيء انا قبل. ما اعرف شنو كشب. ناس غريبة، ناس غريبة لابسين. ما عندنا هيك شيء. عيوني. Okay. I have a question. عندي سؤال؟ ايه دكتور اللبلبي هو دكتور اللبلبي. السؤال عندي بس اريد اني يفوتك مع عمك. اني جيت من خارج. وين يعني؟ من خارج. ايه من خارج جيت هنا، اريد اعرف وين بيت مالتي. تعرف وين بيت مالتي؟ بيت مالتي هنا. ايش ما ادري بيتك وين؟ بيتي هنا. والله لا. هذا منطقة مال هاي بلدي. ها؟ Okay okay دك اللبلبي. عندي سؤال لخ، عندي سؤال لخ. اني اريد اشتغل هنا. ايش تشتغل عمي؟ اني اريد اعيش بالبلدي، اريد اشتغل هنا. وين تشتغل؟ وياك. شو شغلك؟ هو عربانه ولبلبي وبريمز. شو شغلك؟ بريمز لو عربانه تجر لي اللبلبي لو شو تريد؟ عمي روح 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 روح. No no روح بابا. اني اعرف معلومات، اسعدك، اني اسعدك هواي. بابا لا تسعد، روح روح بابا روح روح. بس روح روح لا تلح، روح عمي روح. تعال تعال تعال، تاكل لبلبي وما تدفع حسابها الجديدة. وين؟ اعطيني الحساب. اي الحساب. حساب؟ حساب حساب. اي حساب. حساب. اي حساب. Okay. لا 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 ما تغلس على القديمة، هاي مالتنا. حساب. يلا. Okay. لبلبي لازم تدفع. ها؟ وين رايح؟ اقول لك حساب حساب. Okay. Do you take I have dollars. Do you take dollars؟ بابا فلوس، اريد فلوس. ايه فلوس dollars. شنو هاي؟ dollars. بابا اريد فلوس فلوس. I don't have. I only have dollars. شنو هاي؟ يعني هاي فلوس؟ Yeah, this is $100. This is $100. It's money. It's money. شنو هاي؟ It's money. It's money. يعني هاي فلوس؟ Yes. دقيقة هسه جايك. انتظرني حباب، انتظرني. What's wrong with you? جايك جايك. انتظر جايك. كلش aggressive. حسن؟ انا نعمان. حسن؟ انا نعمان، ايش بيك تصيح نعمان؟ شلون اخوي؟ هلو. شلون صحتك؟ عزيزي حبيبي. اقول لك هذا ذاك الولد اعطاني هذا ويقول لي فلوس، يعني ما اعرف هو فلوس شنو هذا؟ اي خل اشوف. شوف. ما اعرف انطاني وقال لي فلوس، اخذه لو لا هسه ما فتحنا. اخذها وما لك علاقة، انا اصرف لك اياها. يعني يمك هاي؟ يمي. يعني اخذها؟ خاطيتك برقبتي راح. هاي تمام تمام، يلا روح تمام. روح روح يابا. خردة باقي. يا خردة The change. بعد انا عندي باقي يمك. روح. The change. بابا ما اخذ. That's $100. That's no هاي. حبيبي ما اخذ لك كاسة لبلبي. لبلبي $100 بس. روح لا افك بايك. بس لا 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 لا، okay. يلا. okay. شكول شكول. Oh my God, why you like that? روح بابا روح. God, what's wrong with you? What's going on, man? I thought people are friendly here. ما دفتم يعني. أنا جيت هنا أريد أعيش. الله بالخير. هلا. يلا فلك، قوم سوي شاي للزبون. الله بالخير. هلا، hi. الله بالخير، شنو هاي؟ Hey. يما فلك، قوم سوي شاي للزبون، يلا بسرعة. Like see my things. I don't تشرب؟ understand, like I'm not taking it. It's okay. Just wanna go, like, why ليش هيجي يا تشرب ربي؟ شي؟ ليش؟ No, huh? نومي بصرة. بس no, thank you, no. شاي مهيل. What is this place is not جيب له the شاي، same. جيب I له. don't understand what's going on here. What? ما اريد، ما اريد، ما اشرب اني شاي، ما ها اني ما اريد شاي، بس can you take this back؟ ما اريد شاي. What is this? I didn't ask for. اني ما طلبت. إيه. هاي شبيه؟ يما فلك، هذا ايش دا يحكي؟ Huh? That's the manager. Okay, all right. Hello. Hey, you're the manager. You're the manager. جرات شنو ابني؟ هاي ايش دا تحكي؟ No. انت manager. يابا منين عندنا بجرات بشيخانه؟ هاي يعني الراجل وهذا الدخل. انت مديره. اي، انا صاحبة الشيخانه. قول لي ام فلك. Okay. انا انصاف. اني جيت من خارج، okay؟ اريد اعيش هنا، اريد اشتغل هنا. شلون؟ والله ما افتهم الشيء. I want to work here. اريد شغله هنا، اشتغل هنا. ايه، تشتغل، وانت عفت عيني المحله كلها وجيت بس على الشيخانه مالتي. ايه. وش تريد اشغل لك عيني؟ احط لك بدل السماور؟ سماوي؟ No، مكان يعني مثل هذا ولا لحظه، هذا تشوف ما هذه؟ يفتهم. اني اشتغل. تشوف هذه؟ اني هذا. تشوفها لو لا؟ ايه. توخر من انا الى اضربك بيها واخلي فلك يضحك عليك، واني عندي مخبل واحد، النوب يصير الاثنين. فلك؟ ديابا روح روح. لا. يلا. بس انا اريد اشتغل هنا، بس وخر. اسمعني. يلا. اسمعني. يلا وخر، شوف لك واحد انا بس دق. اريد. يابا شوف لك واحد دق. اكو حلاق واكو بقال واكو دكتور. حبيبي. يلا. لا يلا. تضرب. روح. لا لا. روح يابا روح. Okay، انا بس اريد اشتغل هنا. جيب هذا انا بس اريد. هاي شلون عين صرفة عندك؟ يوم فلك، روح ضربه. لا. okay، okay، it's okay, it's okay. لا لا، عفوا عفوا. Okay. شنو هذول الناس؟ ربي، هاي بلد ماتي، انا شو مسوي؟ اني من هنا، انا اريد اعيش هنا منهم بال 601 هنا، اريد اشتغل هنا. ليش؟ God, what have I done wrong? I don't understand. Like, أنا فقير، أنا فقير. I'm sorry. God, help me. ساعدني please. Anybody? جمالي والي متولي. يما فلوكي، يقول شوف فؤاد غرام، اقصد فؤاد، شوف شي يشرب، شوف شي يريد. عمي فؤاد، رايد شي؟ ما يريد. إيدي خليه يحكي خطيه، بعد ما جر النفس. عمي فؤاد، محتاج شي؟ ما يريد شي، كلش ما يريد. دي اقعد، دي روح، دي روح اقعد، انت كل شي ما تعرف، يعني انا اللي امدح قرة فيك عينك. وتقول اقول ابني وابني. قرة عينك. اقعد. انصاف. اقعد. قرة عينك لو تجيبش واحد. يابا وين هسه؟ عندك الاسم يا ما عندك؟ وهذا دفتر الديون وجبناه، على من أي. ندزك؟ على من؟ بس انت صبر، لا تظل تدردم، هاي اللغه اللي ما دافتها ما تحكي بيها. ادزك على المختار، ما يدبرها، صعبه. ليش؟ خل ادزه هسه، لا تحكي، بس خل اركز اني. ادزك على دكتور حسن بقى، راح ادزك على دكتور حسن. دكتور حسن؟ دكتور حسن، ايه. إيه. دكتور حسن بقى. دكتور حسن انا اطلبه 5 دنانير. 5. 5 دنانير. تطلع قبل وعلى يدك اليمنى. اروح قبل واعمل يمنى. ركز. ايه؟ تطلع قبل بعدين على يدك اليمنى. لحظة. اطلبه 5 دنانير. عندك ما عندك بس address؟ قول لي ال address. انت جاي تدرس لو جاي تشتغل ما دافتن، فهمني خبلتني. address يعني شنو address؟ يعني عنوان. إيه مو قلنا لك العنوان، تطلع قبل وعلى يدك اليمنى 5 دنانير. واذا جبت يعني هذا فلوسي العنوان. okay. اذا جبت فلوسي اعطيك نص دينار. okay روح هسه يلا. okay هذا حلوة. okay مو مشكلة هسه انا هاجي. okay يلا تمام روح يلا بطل تجيب لي فلوسي. okay يا الله. اهلا اهلا يا كل الهلا. hello. هذا الزبون المعدل، هذا الزبون النظيف. اي اني دكتور حسن وياك. حسن okay. شهادة وتفتخر. عندي شغل وياك. ايش بيك انت؟ مبين عليك مريض. دقيقة. wait شنو مبين عليك مريض. دقيقة خل افحصك. دقيقة. لا انت مبين عليك كلش مريض. انت مبين كلش مريض. ايش بي قلبك؟ قلبي زين ماكو سريع. لا صدقني انت كلش مريض، لازم تتعالج. لا انا زين. دقيقة خل اشوف. I have a question. شوف اقول لك. شوف دقيقة. هذول مناظري وي اريد. ايش بيها عيونك هيك محمد؟ okay انا ما عندي اي مشكلة. كلش مريض. قول شو تريد؟ عندي شغل وياك دكتور حسن. انت عندك دينه 5 دينار على بقال صابونه. شلون؟ عندك 5 دينار دينه على بقال صامونه. صامونه منو؟ صامونه. قصدك على صابونه. صابونه ايه. ايش بي صابونه؟ لازم انت تعطيه 5 دينار. اني ناخذ فلوسك. اني الدكتور حسن، وهاي الشهادات كلها تشهد لي، خريج كوالالمبور وموزمبيق. اني انطي 5 دنانير للبقال. اي انت متاكد؟ اي انا متاكد. انت عندك دينه 5 دينار، اعطينا فلوس هسه. بطن عيني هسه راح اعطيك. سهلة مو تدلل. easy bro، I know this man. Easy. توخر منا لو اضربك بهاي الابره. What is that? Wait. انت تعرف من اضربك بهاي الابره شو يصير بيك؟ هاي الابره اذا ضربت لك اياها من تمشي بالشارع تشوف الحمار وتحكي وياه، وتعرف من تحكي ويا الحمار شو يصير؟ الحمار راح يجابك ويتغازل بيك، وتعرف الحمار من يتغازل بيك شو يصير؟ اكمل لو لا؟ لا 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 يا معود. okay لا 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 شنو هاي؟ اطفر منا وجهك تفجير. يابا عمي بقال تعال تعال تعال. دبرتنا، جبت فليساتي 601، جبت دنانيري، سويت ابشر. هذا الدكتور he's crazy okay؟ يعني شنو هم رجع مرتي؟ He's crazy. يعني شنو فهمني ما دا افتهم. ولك دكتور حسن مجنون. ها تقول مخبل. اي خليه ما جبت فليساتي. يحكي الحصان وما اعرف شنو وحمار. هسه دزك على غير مكان. اعطيني فد واحد له. That was hard man. كل نعيم الحلاق عليه 10 دنانير، اعطيك دينار، هاي اخر فرصة. ها يعني اعطيتك فرصة الاولى ما دبرتها. شو اسمه؟ نعيم الحلاق. نعيم الحلاق، اي عرفت. 10 دنانير اكو يمه. ايه جيب لي 10 دنانير اعطيك دينار. تمام. انت مرحبا. شلون الكراوي التعبانة ما تخلص اليوم؟ شوف اقول لك، انا ما اريد شغل، okay؟ انت عندك دينه. عندي؟ ايه عندك دينه يم البقال الصابونه. لا دين يمي. لا دين هو لازم تعطيه فلوس. ايه دين. يعني انت جاي تاخذ مني فلوس؟ ايه انت عندك 10 دينار يمها، فلازم لازم اني اخذها وياك، okay؟ منك، لازم اخذها منك. Let's go. فلوس. لحظة تريد فلوس من عندي يعني؟ اي اني لازم اخذ 10 دينار منك لانه انت اكلت هواية بقلاوه يم البقال. فلوس؟ أي. يا صابونه. الصابونه اي. وتريد مني فلوس؟ اي لانه انت اشتريت بدون فلوس. انت جاي تاخذ مني فلوس هسه؟ اي. بس اقول لك شغله، انت سامع تحت موس الحلاق؟ تحت موس حلاق؟ تحت موس الحلاق، سامع بيه ولا لا؟ لا. تعرف شنو الموس انت؟ What موس؟ الموس؟ What's موس؟ هذا الموس، تمام؟ الموس. شوف اذا ذاك تحت موس الحلاق شو راح اسويك؟ راح اسويك مشرح موس الحلاق، زين هذا موس، بس انت سامع بالساطور؟ ساطور؟ ساطور. ساطور. هسه شوفك الساطور، لا. صورت الساطور، شنو what الساطور؟ Dictionary، where's the dictionary؟ ساطور، what هذا الساطور. Wow. شوف Wow. اذا ما تولي منا اسوي قيمة المحلة 601 كلها. لا. يلا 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 قدامي. لا، يلا لا، يلا يلا لا، اوزعك لا، ببلاش لا، والله. يلا يلا What قدامي. يلا ياخذ فلوس من عندي. تعال تعال ها. ربي. تعال ولك تعال ايش سويت؟ God. جبت فلوس؟ يابا ما اريد شغل مالتك. تعال ما يا أريد معود، شغل تعال. مالتك. معود كلهم الفلوس وين؟ مجنون، they're all crazy. ما اريد ما اريد. يا ربي يا الهي، ليش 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 ما عندي حظ؟ انا جيت المدينة كان عندي optimism، وهسه هاي كل واحد يريد يضربني، شنو السالفة؟ هيا بتاكل طاسه لبلبي؟ ما اريد لبلبي. شكلك ضايج. اني جيت هنا ايه اريد اشتغل هنا واريد اعيش هنا. اني شو تريد؟ تشبيك؟ اني ايه اني اريد شو تريد؟ اني اريد قول قول شو تريد؟ انت ليش متخربط شيء؟ اني اريد إيه؟ اني اريد اني اريد اني اريد ها والله انت لو غير تقول لي غير اني شو تريد؟ اريد ايه انت شو تريد؟ اني اريد دعوف ايدك عوف إيه؟ شو تريد؟ اني اريد هاي. هاي اني اريد هاي. هاي هاي اي هاي. ما لقيت غيرها الا هاي؟ اريد هاي. الا دلال؟ لك انت تعرف هاي منو؟ منو؟ هاي دلال. دلال؟ هاي هاي هي اريدها. وين بابا؟ وين انت تعرف احمد طبر؟ احمد طبر؟ اي ولا اخوه حسن ابو قامه؟ ابو القامة؟ اي لا ما ما تعرفهم؟ لا. ولا ابو الموس؟ لا ما اعرف ابو موس. اريدهم. بابا متاكد الا هاي؟ وين بابا؟ بابا وينه؟ هاي زين ادلك على واحد احسن من بابا. إيه؟ منو؟ روح يم ابو المختار مالتنا. مختار. ومشون. Who's the مختار؟ هذا المختار هناك او يجي ثاني بيت على اليمنى. Okay بهالدربونه. ها تمام تمام okay تمام. بس انت متاكد؟ متاكد. اي دلال؟ اي اعطيني خمسة. شلون يعني؟ اعطيني خمسة. اعطيك خمسة؟ Alright شكرا. هم امك فرحت بيك؟ هل هلت من جيت؟ Hello, hi. Hi. Hey. هلا. You look like my uncle. I love you. هاي شبيه؟ I love you. I love you. You're a nice man. يابا دا يقول لك احبك. Hey, اني اريد. انت منو؟ اني جيت من خارج. انت جيت من خارج؟ جيت من خارج ل 601. اي اي اني اريد. شو تريد؟ شو تريد؟ اني اريد. اني اريد. شو تريد؟ اني ايش بيه هذا؟ I want both of them. عيب عيب ايش تحكي انت؟ عيب. شو يقول؟ شو يقول هذا؟ اريد. شو يقول؟ يمي ايش يقول؟ احكي عاد ايش يقول؟ اريد يقول اريدهم اثنيناتهم. الله اكبر. هاي وهاي. تريدهم اثنينهم؟ اي. انت شلونك حبيبي؟ زين كل الزين. شو اخبارك؟ كل الزين شكرا. قومي قومي تعال. اي. انت منو؟ اني جيت من خارج ال 601. اسمي جوني واني اريد اشتغل هنا. منو جاك؟ اني جيت من خارج واريد اثنيناتهم. يعني انت جيت من الخارج؟ اي. ها وجاي لهنا على 601. اي. وانت تريدهم اثنينهم؟ اي. وجاي من الخارج؟ اي. حبيبي يعني ما ادري ايش اقول لك، اليوم منورة 601 بيك. اي. كل الهلا بيك. تمام حبيبي. اي. الله يساعدهم شباب. اهلا مختارنا. اهلا مختار. تعالوا يابا تعالوا تعالوا تعال عيني. نعيم تعال هذا مجاك. تعال حبيبي تعال. هذا مجاك تعرفوه؟ ولك هم تعال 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 ابويا تعال. نور شوفيه تعال تعال يا تعال. لحظة لحظة بس انتظروا يابا يابا خنقني. اعرفكم بالاخر. يقول بيكم معود. اوقف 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 خلينا نشوف ايش بيكم انتم؟ شنو سالفتكم؟ شقاوتنا معود على كيف 100 مرة قلت لك بابا من توقف قدامي اوقف عدل. هذا ليش هيجي هذا الولد راح يخبلني والله. هو جدي هذا انصاف حارب القهوة. قومي تعال شوفي هذا المصيبة. تعال تعال انت. هذا راد لك كتلة. بس اوقف. لبسه وغسل. هذا جاي من يا شباب ابو ميسون هذا يريد يقول لك يريد اثنين. شو يريد اثنين؟ ده يريد اثنين وده يقول لك هو جاي من الخارج. إيه؟ يريد دلال؟ يريد دلال. انا ما راح اقول شيء ما راح اقول شيء. هذا جاي من الخارج. اريدكم ترجعوا لي اياه للداخل. يلا. وين؟ خذوه. هاي وين؟ هاي شنو؟ لا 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 لا، oh my God. والله تستاهل، تستاهل. يلا. أحسن. No, oh my God.